تصور ابويا عايز يجيب لي عربيه داتسون بدل البي ام دبليو اللي كان وعدني بيها. قال ايه؟ عشان نجحت في ماده واحده. داتسون؟ ده كلام. ابوك مقرب معاك اول يومين دول، ايه الحكايه؟ الفلوس مقصره معاه ولا ايه؟ مقصره معاه مين يا عم؟ ده بيجيب الفلوس من الهوا. الاسبوع اللي فات بس عمل صفقه كسبان فيها $500,000 جنيه. طب امال ايه؟ ما هو يا حبيبي الفلوس لما بتكتر بتعلم الناس البخل. خليك مع الهانم امك وانت تكسب. انا بقى طلبت من ابويا حق ناشف، اتفقت معاه ان كل ماده انجح فيها يديني 2000 جنيه بس. اظن معقول قوي. طبعا. فهمي ايه؟ يعني ساكت النهارده ما بتتكلم؟ تلاقيه بس زعلان عشان امه ما بعتتلوش هديه النجاح. وايه؟ ناجح وجاي جيد جدا، مش كده ولا ايه؟ انت وجودك اكبر دليل على ان احنا عايشين